بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما توقفنا المرة اللي فاتت كنا اتكلمنا. ابتدينا المرة اللي فاتت أو اللي قبلها بقى، يعني اتكلمنا عن الجنرال اكزامينيشن في حالة ابدومين، وقلنا ان احنا بنغطي 10 نقط. بعد كده ابتدينا نتكلم على الاكزامينيشن اوف ذا ابدومين. قلنا اول حاجة انسبكشن، وقلنا 21 نقطة مهمين جدا، ثلاثة اساسيين وسميناهم فايتال ترياد، وسبع نقط في الميد لاين، وسبع نقط في السايدز، واربع نقط في الباكات. فقلنا ان هم اجمالا 21 نقطة. بعد كده ابتدينا نتكلم على البالبيشن. قلنا والله البالبيشن ده عندنا حاجتين: سوبرفيشال اند ديب بالبيشن. قلنا السوبرفيشال بنبتدي اس شيب، وبعد كده away from الاريا اللي هي فيها painful area، وبعد كده قلنا الديب بالبيشن بنبلبيت فور اول حاجه اللي احنا بنكونفيرم الحاجات اللي لقيناها بالسوبرفيشال بالبيشن، وبعد كده بنبتدي بنبلبيت فور اورجانوميجالي فور ماسز. وابتدينا الاكزامينيشن اوف اورجان، قلنا اول حاجه الليفر وخلصناها ان ديتيل، وبعد كده الجول بلادر، والنهارده هنبتدي او هنكمل بالسبلين. طبعا قلنا المحاضرات اللي فاتت، هو المحاضرات اللي فاتت مع المحاضرة اللي موجودة النهاردة إن شاء الله هم إجمالا 23 محاضرة فيها كل الكلينيكال اكزامينيشن انكلودنج الاي سي جي، موجودين على ماي يوتيوب تشانل اللي هو ايجيبشن اكاديمي فور جاسترو انترولوجي، اللي هو ايجل جاسترو انترولوجي. نبتدي مع بعض إن شاء الله. أول نقطة أو أول حاجة النهاردة في المحاضرة اللي هي palpation of the spleen. الاسبلين يا جماعه ده موجود في اخر بلاد المسلمين، في الاخر خالص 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 خالص، بعد من ورا، زي ما اتفقنا زي المحاضره اللي فاتت لما وريتها لكم. قلت لكم الاسبلين فين؟ الاسبلين ده في الباك اوف ذا بيشنت، ورا خالص مش قدام. ده مكان الاسبلين، لا يتخطى الميد اكزيلاري لاين، مستحيل يتخطاه في النورمال. جاست تخطاه فابتدينا نتكلم في سبلينوميجالي. ابتدى يخش في التروبس اريا، فده ابتدى يبقى يقول ده اناسبلين بما يعني كما ينبغي ان يكون، سبلينوميجالي يعني. السيرفيس اناتومي ده راي ليفت هايبوكوندريوم، ماشي مع 9 و10 و11 ريب، واخد الاكسس بتاع 10. يعني لو حطينا هنا يبقى ده الاكسس، ده الريب رقم 10 في الحته دي كده. لاترالي ميد اكزيلاري لاين ما يتخطاهوش. ميديالي سكابيولار لاين. الله، ازاي سكابيولار؟ انا اصلي بشوفه من ورا. ما احنا اتفقنا ان الاسبلين ده اورجان موجود في الباك اوف ذا بيشنت، يعني يتشاف هنا كده فوق الكدني. ادي الليفر اهو، ادي الاسبلين اهو ماشي مع ريب رقم 10 اللي هو اللونج اكسس بتاعه. ازاي احسه؟ اوردينري ميثود هنشوفها دلوقتي. اللي انا ببتدي من العين نايم على ظهره، ببتدي من رايت إلياك فوسا وياخد اتجاه السبلين، اخد من الرايت إلياك فوسا للليفت هايبوكوندريا مرورا بالامبلايكس. تمام. في بعض، عشان ده ليه بعمل كده؟ لان ده اتجاه الانلارجمنت اوف ذا سبلين. اتجاه الانلارجمنت اوف ذا سبلين مرتبط بلاينورينال ليجامنت كده موجود، هو ده اللي بيوجه السبلين. وهو لما يقعد ينلارج في ليجامنت بيخليه يتوجه ناحيه الامبلايكس وينزل تحت في الرايت إلياك فوس. الا في حاله واحده، لو في رابيد انلارجمنت مالجننت اللي هو زي كرونيك مايلود لوكيميا، بيبقى انلارجمنت بسرعه وبيبقى انفلتريتنج، فبيخش في الليجامنت ده وبينزل في الليفت إلياك فوسا. يبقى انا لو قلت لك امتى، ده سؤال شفوي، امتى السبلين يبقى موجود في الليفت إلياك فوسا مش اتجاهه في رايت إلياك فوسا؟ ده في المالجنسي، المالجنت سبلين اللي هو الكرونيك مايلويد لوكيميا. لو مايلد انلارجمنت يا جماعه ممكن ما نحسوش خالص. ليه؟ لانه جاست يا دوبك ابتدى يوصل لغايه الميد اكزيلاري لاين، فساعتها لازم اخلي العين ياخد وضع معين اللي انا يقدر يفعص لي السبلين فيطلع لي لبره زي ما هنشوف دلوقتي. ادي الاكزامينيشن اوف ذا سبلين، ادي السبلين اهو، ده السبلين من ورا اهو، ده الكدني. شايفين السبلين ده اورجان اوف ذا باك، اوعى تفتكر السبلين ده من قدام.
هو طبعا الراجل ده برضه هو نفس الغلطه بتاعته، الراجل ده بيغلط كتير قوي. هو طبعا ابتدى هنا على طول، لا هو المفروض انا ابتدي من هنا واطلع سنه بسنه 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 مع النفس بتاع العيان. برضه العيان لازم يبص الناحيه الثانيه وياخد نفس، بس بكره ما تخليش العيان ياخد نفس عشان انت مش هتبقى، احنا مش عايزين حد يتنفس في وشنا خالص دلوقتي. فتخلي العيان يبص الناحيه الثانيه وياخد النفس، مع كل نفس خارج مع كل نفس داخل الديافرام بينزل لتحت والاسبلين بيتحرك في هذا الاتجاه فبقابله وانا طالع. طبعا هو الراجل ده بيعمل العكس، ده مش صح، المفروض ينزل من تحت لفوق، لان لو حسيته احسه كبير او اقل او اقل او اقل. هنا ما حسوش، فبيعمل بقى الموقف ده. ايه الموقف ده؟ بيكعمش العيان. يعني ايه كعمش العيان؟ يخلي العيان مكرمش على نفسه، فيضغط الجزء بتاع الثوراسيك مع الابدومينال كافيتي، يبقى العيان اكنه سي شيبد كده، فالسبلين اللي على وشك انه يكبر او كبر حاجه بسيطه يخرج لي بره، فلما يخرج لي بره اقابله ايه مع النفس اللي هي الحركه دي. وكان ممكن اعمل له هيب فليكشن مع ني فليكشن، يعني يتني نفسه كله، يتني الترانك مع تاني الهيب والني جوينت. ادي العيان اهو نايم على جنبه وانا رافع الناحيه دي عشان ازق السبلين على قد ما اقدر، وبانسينويت ماي فينجر بلو كوستال مارجن هنا عشان اشوف اخبط في السبلين. نفس الحكايه دي سبلين اهو، وادي الثراسيك وانا بضغط بشيل اكني برفع الاسبلين لفوق عشان يقابل ايدي من الناحيه الثانيه. هنا نيمته على جنبه، العين ده وشه اهو، ده الامبلايكس اهي، فالعين نايم الناحيه دي وتاني رجليه وتاني جسمه تاني الترانك، عامل فليكشن للترانك ككل علشان يفعص لي الاسبلين فيطلع لي الحته اللي موجوده اقدر احسها. في طبعا انذر ميثود اللي هي الهوكينج ميثود زي ما انتم شايفين. انا ده الامبلايكس اهي، العيان نايم ومديني ظهره، انا على الناحيه الشمال دلوقتي من العيان، بحاول اعمل كهوك بحيث ان انا اشوف الايدج اوف ذا سبلين بايدي. بالبركشن اللي انا اعمل بركشن من عند الامبلايكس لفوق، او ديبنج ميثود لو في تنس اسايتس بعمل الحركه دي. بصوا لايدي كده كده، اللي انا ادي الابدومينال وول اهي، بعمل كده. لو السبلين هنا بينزل ويطلع ينزل، وهو طلعته دي بيخبط في الانتيريور ابدومينال وول فبحس بيه. لما باجي اعلق على السبلين اقول والله ده انتر ابدومينال سويلنج في الليفت هايبوكوندريوم، موف اب اند داون وذ ريسبيريشن، سموث راوند، في نوتش شارب ايدج، كان نوت بوش تو ذا رينال انجل، يعني انا لو زقيته لورا ما يخبطليش من رينال انجل من ورا، زي ما هنشوف كمان شويه يعني ايه رينال انجل. كان نوت انسينويت ابر هاند بتوين ات اند ذا كوستال مارجن، ما اقدرش اجيب اخره من فوق، ما اقدرش اجيب الابر بول اوف ذا سبلين. هو انا بعمل الكلام ده ليه؟ اصلي انا خايف لا يكون ده كدني وانا متلخبط. الكدني اقدر اعمل فيها الحاجات دي، الكدني قدامها كولون، فبالبركاشن هتبقى تمبانيتك مش هتبقى ضل، لان السبلين تحت ايه لما بيكبر بيبقى تحت، او حتى هو مش كبير بس في مكانه ورا الميد اكزيلاري لاين بيبقى تحت الريبس على طول، فبيبقى ضل. ما اقدرش اتاتش هنا، النوتش هنا كان بيفلت، هنا ما فيش نوتش. اقدر اجيب ايدي فوق الكدني لو انلارجد، يعني اقدر اجيب الابر بول اوف ذا كدني. الاسبلين ما اقدرش اجيب الابر بول، ليه؟ لان الابر بول مزروعه ورا خالص في الثوراسيك كافيتي من ورا خالص، ما اقدرش اجيب اخره الا لو خرمت بطن العيان. الكومنت برضو نفس المشكله اللي انا بقعد ارخم عليكم فيها. السايت، انت ما بتقول لي ده السبلين ده كبير، عايز ده اسقف لك برافو برافو، لا يا حبيبي ما هو برافو صح، هو سبلين كبير وتو فينجر، بس انت ما قلتليش كل حاجه. انت ما قلتليش اذا كان ده تندر ولا مش تندر، بلسيتنج ولا مش بلسيتنج، في الكونسيستنسي اخباره، كل الحاجات دي للاسف مع انها اقل اهميه ولكن عليها ماركس. السيرفيس سموث ولا ريجولار، كونسيستنسي سوفت في الاندوكاردايتس والملاريا، وده ممكن يبقى رابتشر، خد بالك، يعني من اسباب الرابتشر سبلين ان يبقى في الملاريا بيبقى سوفت سبلين، نيجي نحسه جامد او يخبط جامد في حاجه يحصل له رابتشر سبلين. فيرم اللي احنا بنشوفه دايما اللي هو في البلهارزيزس او البورتال هايبرتنشن. تندر سبلين في التايفويد
التبس لما انت بتروح المطعم كده تدي تبس للعيان للجرسون، فده نفس الحكايه. التبس اللي هو التايفويد، تي بي، انفكتيف اندوكاردايتس، بورسيلوزيس، سيبتسيميا، دي اسباب التندر سبلين. كان في زمان بنقولها دي بيتنج ساين، ان انا لو دوست على السبلين من بره بيعمل لي زي ديمبل كده، حفره بتنها شويه على ما ترجع. يعني انا لو ضغطت عليه هيعمل ديمبل، ضغطه لجوه زي منخفض كده بايدي، اجي احسه تاني الاقيه لسه موجود، يقعد شويه. ده قال لك ان دي موجوده في الدكتور المفتي، ده الدكتور بتاعنا بتاع الباطنه، قاعه المفتي اللي باسمه، هو ده اللي قال الكلام ده، اللي هو حد من عيله المفتي يعني، اللي هو كرونيك مايلويد لوكيميا، ده سبيسيفيك او كاركترستيك ليها. كوز اوف هيباتوسبلينوميجالي، احنا طبعا في اسباب كتيره قوي قوي قوي، احنا بس عايزين نفتكر الاهمها: البورتال هايبرتنشن، الليمفوما، المايرو بولوريفراتيف اوردر، الانفلتريتيف ديزيز زي الاميلويدوزيس، ساركويدوزيس، جلايكوجين ستوريج ديزيز. الاسبلين انا مطالب ان انا اقول لك هو الانلارجمنت قد ايه، كام فينجر، وعلى اساسه قسموا لك. قال لك والله ده لو 1 to 2 سنتيمتر ده مايلد انلارجمنت، لو 6 7 سم ده مودريت، لو وصل للامبلايكس ده بيسموه ماركد انلارجمنت او هيوج سبلينوميجالي. فانا لما اقول لك يعني ايه هيوج سبلينوميجالي هتقول لي ده سبلين كروسنج الميد لاين، كروسنج الايه الامبلايكس. ايه اللي يعمل هيوج سبلينوميجالي؟ بالهرزيزس، كرونيك مايلود لوكيميا، ثالاسيميا ميجور، وليبيد ستورج ديزيز، والبورتال هايبرتنشن طبعا اللي هو مع بالهرزيزس. يبقى البولهرزيزس والثالاسيميا والكرونيك مايلود لوكيميا دي اكتر حاجات بتعمل هيوج سبلينوميجالي. يعني ايه هيوج؟ يعني كروسنج الميد لاين. نيجي بعد كده للكدني. الكدني السيرفيس اناتومي بتاعها في الحقيقه صعب شويه. ليه صعب؟ لانها هي مدفونه في وسط اورجن، قدامها طبعا الابدومين كونتنت كله، ووراها بتبقى المصل اللي هي القويه بتاعه الباك والترانسفيرس بروسيس بتاعه السباين. احنا عندنا علشان نعرف السيرفيس اناتومي بتاع الكدني هو حاجه اسمها موريس باراليلوجرام. ايه باراليلوجرام ده؟ ده انا برسم خطوط من ظهر العيان او على ظهر العيان، خطوط طوليه وعرضيه، وبقول ان المستطيل ده لو شلت البوستيرو ابدومينال وول الاقي الكدني نايمه جوه. برسم 2 فيرتيكال لاين و2 هوريزونتال لاين في الباك. ال2 فيرتيكال لاين واحد على بعد 3 سم من الميد لاين، والثاني 9 سم من الميد لاين. يبقى الكدني عرضها قد ايه؟ ايوه 6 سم. يبقى انا برسم خط من الميد لاين، خط جنبه 3 سم، خط جنبه 9 سم، ما بين ال3 وال9 سم ده هو ده الكدني الشمال، والناحيه الثانيه هي الكدني اليمين. بعد كده بقى ارسم 2 هوريزونتال لاين، واحد عند تي 11 واحد عند ال 3. طب هو انا بعد ازاي تي 11؟ قال لك والله هو اول بروميننت سباين عند النك في القفا كده من تحت هي سي 7، وتعد بعد كده 8 1 2 3 4 لغايه تي 11، يبقى هو ده الهوريزونتال لاين. خد بالك ان الكدني الليفت مختلف عن الرايت. الرايت فيه اورجان كبير قوي اسمه الليفر، زائق لي الرايت كدني لتحت بمقدار 1 سنتيمتر. يبقى الرايت كدني اقل او lower than the left kidney ب 1 سنتيمتر. هنشوف الكلام ده في الصوره دي. احنا باصين على الصوره دي من قدام، ودي السباين ورا، يبقى انا شايف الكدني دي الشمال ودي اليمين. هنا الليفر، ف ضغط لي على الكدني دي منزلها لتحت. عشان كده الكدني هنا لو قال لك هنا دي في تي 10 ريب، تي 11 ريب، هنا تي 10 تي 11 سبيس. سبيس طبعا السبيس تحت الريب بتاعه، يعني سبيس نمبر 1 هو تحت ريب نمبر 1، وسبيس 2 يعني تحت الريب نمبر 2. فاحنا بنقول هنا تي 11 اللي هو وال 3، هنا السبيس 11 الناحيه الثانيه 11 ريب، ده عند الليفت، بينما الرايت هو سبيس لان السبيس تحت لانه مضغوط بالليفر تاني. يبقى ادي رايت كدني هنا هي موجوده الابر ليفل هنا بتاعها في كام؟ تي 11 ايه سبيس، وهنا تي 11 ايه ريب. هنا قال لك ان دي على بعد
6 سم من الإلياك كريست هنا تحتها، فعلى بعد 5 سم فقط. يبقى هو ده البوث كيدني، ده موريس باراليلو جرام، نفس الشكل. دي 11 هنا 9 سم ودي 3 سم او 2.5، يبقى عرض الكدني نفسها 6 سم تقريبا. انا ببلبت ازاي الكدني؟ الكدني كان نوت بي بلبتت، امال ايه؟ جاست بلبتت، يبقى دي انلارجد برضه نفس السبلين. انا بحسها ازاي؟ انا ما بقدرش احسها بايد واحده، لازم احسها ما بين ايديا الاثنين. بحط ايد من قدام وايد من الورا. ورا ده انا بحطها في اللوين. اللوين ده هنقول يعني ايه لوين ويعني ايه رينال انجل. بحطها في اللوين من ورا، او احاول اقرب الاثنين من بعض، اقرب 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 لغايه حاجه من الاثنين، لا هيحسوا ماس لا مش هيحسوا. لو ما حسوش ماس يبقى ما فيش كدني انلارجمنت والموضوع خلص، كل سنه وانت طيب ونروح خلاص. طب لو حسيت ماس ساعتها شوف هو كدني ولا مش كدني. طب هتعرف ازاي؟ قال لك بالكاركتر بتاعه الكدني اللي احنا هنشوفها دلوقتي. يبقى احنا بنقول باي مانيوال ميثود، دكتور اون ذا رايت سايد اوف ذا بيشنت اهو بيحس ايد تحت وايد فوق وبيشوف وبيقرب من بعض ويشوف حسينا كدني ولا لا. نقرب من بعض نقرب من بعض ونخلي العيان ياخد نفس ويخرجه، اقرب من بعض وما ارجعش تاني، اقعد اقرب الايد اللي فوق من الايد اللي تحت، اقرب لغايه ما احس او ما احسش. هنا اهو واحده من فوق واحده من تحت. تاني اهو بياخد النفس ويخرجه وهو ما بيحركش ايديه لما بيخرجه عشان يحاول يحافظ على الايه الضغطه بتاعته. حسيت ماس بزقها من فوق، لو خبطت في ايدي من تحت تبقى كدني، دي اسمها بالوتمنت. لو ما خبطتش افكر تاني لا تكون سبلين لو كانت على الليفت سايد. تمام؟ يبقى انا بعمل بالوتمنت، بزق من قدام احسها ورا، وازق من ورا احسها من قدام، دي اسمها بوستيرور بالوتمنت وده انتيرور بالوتمنت. الكدني بتتميز ان هي فيها البالوتمنت بوزيتيف. تمام؟ يبقى لو حسيت بالوتمنت ده من الحاجات اللي بتؤكد لي ان هي دي كدني ماس. انا بقى في تعبيرين هنا بيقول لك الرينال انجل واللاين. ايه الرينال انجل دي؟ الرينال انجل هي المسافه، ده اخر ريب اللي هو ريب 12 من ورا، ودي الساكروسبايناليس ماسل، عضله قويه جدا من ورا. الجزء ده هو ده الرينال انجل، النقطه دي. يبقى الرينال انجل دي نقطه اللي هو التقاء اللاست ريب مع الساكروسبايناليس ماسل. بينما اللوين دي سبيس اللي هي ما بين اللاست ريب والإلياك كريست اللي هي من تحت. يبقى الحته دي كلها منطقه اسمها اللوين، بينما الانجل دي اسمها رينال انجل، دي نقطه. الكاركتر اوف رينال سويلنج ده انتر ابدومينال، بتتحرك فوق وتحت مع ريسبيريشن، رينيفورم سموث راوندد، كان بوش تو ذا رينال انجل لو كانت انلارجد، كان انسينويت اقدر اجيب الايبكس بتاعها او الاعلى حته فيها بلو كوستال مارش. طبعا في بعض الحاجات الثانيه، ايه البلفيك كولون باي رولينج، اللي انا بحط ايدي كده واعمل رولينج اقدر احسه لو كان في كانسر لا قدر الله، او في ماس او فيكال هارد فيكال ماتر، ممكن احسه باي رولينج. كذلك اليورينري بلادر اقدر اعرف الابر بوردر بتاعتها. الليمف نود البارا اورتيك ممكن برضو لو في سيم بيشنت وعنده اللارج ليمف نود اقدر احسها على هيئه ماس. ميزنتريك ليمف نود بحسها برضو في المنطقه اللي هي دي، اللي هي ما بين زي الحته بتاعت الابندكس من الامبلايكس لانتيرو سوبيريور اكسباين، الخط ده بيبقى فيه الميزنتريك ليمف نود. كل ده باي رولينج. يعني ايه رولينج؟ اللي انا بحط ايديا واعملها الحركه دي اقدر احس الايه الليمف نود او الماس. الاورطه بحسه لو كان في اثيروسكليروزس او انيوريزمال دايلاتيشن. لو في سويلنج ماس من اي حته لازم اعلق عليها السايت والسايز والشيب والسيرفيس، الكلام ده بتاع الجراحه. كونسيستنسي موبيليتي، هل هو تندر ولا لا، بلسيتنج ولا لا، اسوشيتد مع فيفر او ريدنس ولا لا. البي ار والبي في اكزامينيشن مهم جدا، بس طبعا ما بنعملوش في الاكزام. بنشوف في البروستات، بنشوف في الريكتم، بنشوف في الانال سفنكتر،
في النيورو، هل في باور ولا لا. البي في برضو بقدر اشوف فيه السيرفكس اذا كان في كانسر سيرفكس، اذا كان في اي اي يورينري بلادر ماس، كل الحاجات دي ممكن احسها بالبي في اكزامينيشن. البركشن، احنا عندنا رول اوف بيركشن المفروض كنا هنقولها في الجنرال، اكيد انتوا خدتوها قبل كده. احنا عندنا 6 رولز اوف بيركشن ما تقدرش تستغنى عنهم. اول حاجه لازم الهاند تبقى كوابتد مع السيرفيس، لازم تبقى ايدك لازقه، الصباع ده لازق في السيرفيس تو بي بيركاست، ما يكونش عامل قبه كده. الموفمنت اوف ذا ريست، يعني انا لما باجي احرك من الايد دي، من الجوينت، ما احركش من الالبو، احرك من الريست جوينت. بخبط بالميدل على الميدل في الميدل، يعني ايه؟ بخبط على الميدل فينجر اوف ذا رايت هاند على الميدل فالنكس اوف ذا ميدل فينجر اوف ذا ليفت هاند، يبقى بالميدل على الميدل في الميدل. الحاجه الثانيه اللي انا ابتدي من ريزونانت واروح لضل، يعني ايه؟ يعني ابتدي البركشن من اللنج واروح للليفر، ابتدي بالبركشن لفلويد واروح لاير. فاهمين؟ يعني لازم يبقى ابتدي من ريزونانت عشان اروح لضل، عشان افاجئ بالضلنس. بارل سيرفيس تو بي بركاست، يعني اجي الليفر اهو ابتدي له البركشن كده، ما ابتديهولوش كده. يعني بارل للسيرفس، انا عايز اشوف ليفر اهو، ادي البارل، يبقى ابتدي له واحده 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 كده، ما ابتديلوش كده. الحاجه الثانيه دونت دامب ذا نود، يعني ايه؟ يعني ما تخبطش وتسكت، يعني ما تخبطش كده وتلزق في صبعك، لا، اخبط مطرقه وارفع، اخبط وارفع، اخبط وارفع. تمام، يبقى دي الرولز اوف بيركشن. امتى يبقى الابدومين كومبليتلي ريزونانت ايفن ما فيش هيباتيك دالنس؟ ده في حالات خطيره، لو كان في بيرفوريتد فيسكس او شرانك الليفر في ليفر سيروزس مثلا، ساعتها الليفر ريزونانسي ممكن يبقى الليفر دالنس يبقى اوبليتريتد. انا بعمل البركشن في الابدومين عشان اشوف اورجان، اشوف ماس، ايفالويت فور اسايتس. بالنسبه للاسايتس، ودي اهم حاجه في البركشن، انا اول حاجه لو مينيمال اسايتس في الحقيقه انت لا بتجيبه ولا احنا بنجيبه، ده ما يجيش الا بالسونار. كان زمان بيعملوا الني البو بوزيشن، العين ينام بالطريقه دي واخبط عليه من تحت، شغل الميكانيكيه كده، اللي انا انزل مع احترامي يعني ليهم، اعمل كده اخبط من تحت واشوف اذا كان ضلنس ولا لا. لو في فلويد متجمع تحت ساعتها هيبقى ضل. لو اقل من 200 لازم الترا ساوند. هو في الحقيقه في المنطقه دي كلها هو الالترا ساوند، ما حدش بيعمل الكلام ده دلوقتي خالص. الشيفتنج دالنس معناه ان الفلويد ابتدى يبقى موجود في الابدومين كافيتي كله، فالانتستين مليانه هواء اكنها بلالين، فبتعوم على وش الميه. فانا اعمل هنا الاقي فيه ريزونانت عشان بخبط على اللي هو التمبني، يعني ريزونانت اللي هو تمبانيتك ريزونانت، اكني بطبل. لو نيمت العين على جنبه الانتستين بتعوم وتروح الحته دي، فبتتحول دي من ضل الى ريزونانت، فبيدلعوها يقولوا لها شيفتنج دالنس. زي ما انتم شايفين كده، اللي انا ببتدي من الحته دي الانتستين عايمه هنا، فبتبقى ريزونانت، ببتدي احس احس احس، اخبط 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 لغايه ما بقت فيه تحول من ريزونانت الى ضل. ساعتها بعلم واخلي العيان ينام على جنبه الثاني، جنبه اللي هو الناحيه الثانيه، بحيث ان الانتستين ترجع تاني تعوم على وش الميه، فيتحول الضل الى ريزونانت. هو كان ضل الاول ليه؟ لان في ميه، لما نيمته على جنبه الميه نزلت لتحت والهواء طلع لفوق. الهواء اللي هو يعني ايه؟ بلالين الانتستين مليانه هواء، اخبط عليها تتحول للتمبني، تمبني يعني تطبل، يعني ريزونانت، هايبر ريزونانت او اعلى درجات الريزونانسي اللي هو تمبانيتك ريزونانت. لو كميه الفلويد كتيره كتيره قوي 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 قوي، ما بينفعش معاها بقى حكايه الشيفتنج دالنس، لان ما بقاش فيه حته ما فيهاش ميه، كله بقى ميه، غرقت الابدومين وبقت تنس خالص. فبعمل حاجه اسمها ترانسميتد ثريل، اللي انا بخبط على ناحيه، فالفايبريشن بتاعه الفلويد بتاعه الاسايتس تروح الناحيه الثانيه، علشان امنعها ان هي تتنقل عن طريق الانتيرو ابدومينال وول. الفايبريشن دي بخلي العيان يحط ايده زي ما انتم شايفين كده اهو، ادي بيخبط هنا وبيحس بالناحيه الثانيه. طيب قال لك طب ما يمكن الانتيرو ابدومينال وول هي اللي بتنقل، حط ايدك في الوسط يا عم، او هات حد يحط ايده، او خلي العيان يحط ايده كده اهو. فالريزونانسي الترانسميتد سريل برضو موجود، فده دليل ان هو موجود عن طريق الابدومين اللي هو الكونتنت اللي هو الفلويد. ده اشكال
احنا بنتكلم في ده كله ريزونانت، كله ضل لانه فلويد. حته تمبانيتك ده يعني الانتستين عايمه. هنا لو كان في ماس هتبقى ضل، والباقي كله تمبانيتك ريزونانت لان الانتستين موجوده في كل حته. الاوسكالتيشن انا يهمني في حاجات كتير قوي احنا كاتبينها. انا يهمني الانتستينال ساوند، دي بتزيد في الانتستينال ايرلي انتستينال اوبستراكشن، في الدياريه، بالديكريس في الباراليتيك الياس والبريتونايتس. البروي في الرينال ارتري ستينوزس، في الارتيريال ستينوزس وات ايفر هو ايه، سوبيرو ميزنتريك ايلياك او فيمورال. الفينس هام ده لو كان في بورتو سيستميك شانت بيبقى في كونتينيوس ميرمر مسموع على الابيجاستريوم او تحت الابيجاستريوم سنه، ده دليل ان في كونتينيوس سيستوليك اند دايستوليك ميرمر نتيجه البورتو سيستميك شانت. فريكشن راب ده احتكاك الموفبل اورجان بالبريتون، لو البريتون انفليمد وبيحتك الفيسرال مع البرايتال يعملوا صوت اسمه سبلينيك او هيباتيك راب. سكشن سبلاش لو في اوبستراكشن بايلوريك او باراليتيك الياس وحطيت السماعه وهزيت العين، طبعا الكلام ده كلام يعني مش براكتيكال خالص. اسمع الاحساس بتاع اللي هو بقلاله الميه من حركه الميه اللي مخزونه جوه الاستومك اللي مقفول. طبعا البريجنانسي بسمع الفيتال هارت ساوند واليوتراين سفل. انا لما اجي اقول الدايجنوزس للعيان الابدومين بقول له اول سؤال بساله لك دايما هي حالتك ايه يا دكتور؟ فبتقول لي والله حالتي ابدومين. اهلا وسهلا. يعني ايه حالتي ابدومين؟ علشان تقول دايجنوزس لازم تقول 4 نقط. اناتوميكال العيان ده عنده يعني ماي بيشنت 44 years old male مش عارف ايه، هذا هيباتوميجالي اند سبلينوميجالي، وتقول لي الكاركتر بتاعه. الاتيولوجيكال ديو تو ليفر سيروزس او بورتال هايبرتنشن او مالجنسي. فانكشنال لازم تقول برضه، ما تقوليش العناوين بس قول لي الكونتنت. تقول لي كومبنسيتد، العيان ده ليفر كومبنسيتد او دي كومبنسيتد. الكومبليكيشن هل العيان ده عنده هيماتيمسيس وفيريسيس وبتاع يبقى في بورتال هايبرتنشن، او عنده حسيت انت ليفر هارد ليفر او هارد ماس في الليفر يبقى ده كانسر ليفر. ده البرزنتيشن بتاع الحاله. اول ما اقول لك حالتك ايه هتقول لي الكلام ده. My case is hepatomegaly with moderate splenomegaly due to liver cirrhosis, patient compensated liver disease with portal hypertension او with cancer liver. يبقى ده انت كده اديتني full diagnosis of the patient. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.